بالتنسيق مع لجنة الاقتصاد قامت مديرية الأفران بتشغيل الفرن الآلي بداية شهر شباط الماضي 2023. طبعا خصصنا 10 أطوان للفرن الآلي. هناك موجود خطين إنتاج، كل خط ينتج 5 أطنان من مادة الطحين ليتم توزيعها على المناديب. طبعا مديرية الأفران سحبنا أكثر من 20 مندوب من الأفران المدينة، حاليا موجودين بالفرن يتم الاستلام. طبعا هاي بشكل يعني تجريبي كبداية 10 أطنان، يعني الوضع ممتاز يعني حاليا. طبعا يقوم المناديب بأخذ مادة الخبز في كل موعد، كل موعد مخصص لمندوب، طبعا التنسيق مع إدارة الفرن. عدد الأرغفة بالرابطة 9، وسعر الرابطة من الفرن من الإدارة 285. طبعا المندوب هناك أجور نقل وأتعاب، يعني تتراوح مثلا ما بين 300 إلى 350 تقريبا سعر الرابطة. طبعا ساعات عمل الفرن تتراوح ما بين 12 ساعة، تبدأ من الساعة 2 مساء للساعة 2 صباحا. عدد العمال ما يقارب يعني كل 9 أشخاص على وردية.